السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه يا رب؟ كلكم تكونوا بألف خير، وحشتوني جدا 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 جدا. ايه رأيكم في اللبس بتاعي النهاردة؟ بصوا النهاردة يوم روتين بقى وفلوج كامل مع بعض، هنقضي اليوم كله مع بعض. بس لو اول مرة بتشوفيني متنسوش تحطي لايك كبير للفيديو، سبسكرايب في القناة عشان تنضمي لجيش كرم الشهاوي. ويلا بينا نروح نشوف هنعمل ايه، عشان انتوا وحشتوني جدا جدا جدا، فقضوا اليوم كله معايا النهاردة. يلا بينا. اصيله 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 والله العظيم اصيله. بصوا مستنياني مش عايزه تفور الا لما انا اجي. بالله عليكم في حد كده؟ بصوا اصيله ازاي استنتني لحد ما انا اجي، مش عايزه تفور. ريحتها بقى واو، مش قادره اقول لكم. ايه ده؟ دي قلت من كتر ما هي بتغلي ولا ايه؟ تعالوا نعمل ساندوتش وندخل نفطر وبعد كده نشوف الدنيا ايه. خلاص بقى انا قررت من النهارده ان انا هعمل دايت. من النهارده دايت ورياضه ورياضه ودايت، مفيش اي حاجه هتدخل جسمنا غير الحاجات اللي جسمنا محتاجها فقط. يعني كل كالوري هتدخل جسمي هبقى عارفه هي رايحه فين وبتعمل ايه وداخله تعمل ايه وداخله لمين اساسا. تسال على مين؟ مش هتلف جوه ما ملهاش اهل يعني. بس بصوا انا هاكل سندوتش الشوكولاته ده بس، وبعد كده هفكر اعمل دايت. اصل بصراحة فكرت فيها، يعني هو ما مفيش حد بيبتدي دايت يوم الخميس. هو الدايت معروف بيبقى يوم السبت، مفيش حد بيعمل دايت يوم الخميس خالص. يعني عشان نبقى متفقين كده ان الدايت الحقيقي عشان تعمليه بيبقى يوم سبت، لكن انت تبتدي الدايت يوم الخميس اكيد مش هواظب على الدايت ده. فخليني في الدايت بتاع يوم السبت، واكل انا سندوتش الشوكولاته وكوبايه القهوه دي دلوقتي، ويوم السبت اوعدكم ان احنا هنبتدي الدايت وهنلتزم بقى. لازم نلتزم عشان احنا لو ما التزمناش هنروح في داهيه. وده الحال اللي انا كل يوم بنام واصحى عليه. اصحى الصبح اقول هعمل دايت، بالليل اضيع الدايت. طول الليل وانا نايمه انف في ضميري واقول يا ريتني ما اكلت كذا وكذا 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 طول النهار، يا ريتني ما فكرت في كذا وكذا وكذا. هو نومه المخده دي هي اللي بتعمل كده فيا. افضل انب في ضميري وعاتب نفسي على كل الاكل اللي كلته بالنهار. طب وعليا من ده بايه؟ ما انا اقفل بقى اخيطه يا جماعه ولا اسده بايه؟ ده مش عارف. المفروض في الصيف الناس ما بتاكلش كتير، انا الصيف ده جاي معايا باكل، ابطل اكل يجيلي هبوط. مش عارفه في ايه. احاول اقفل بقي والتزم بالدايت وبالكالوري واخد بالي من الرجيم اللي مش عايز يتعمل ده، احس ان انا عندي هبوط واحس ان روحي بتتسحب مني وعايزه 2 كلوكوز. قبل ما ننزل مشوارنا لازم نلم غسيلنا. ليه هنلم الغسيل قبل ما ننزل؟ علشان اليومين دول شمس بتراب بحر، لو سبتي الغسيل اكتر من كام ساعة كده ممكن تلميه تغسليه تاني. فخلي بالك قوي من الموضوع ده. انا لما بسيب غسيلي شوية او بتأخر عليه بيتبهدل خالص. فقلت لازم قبل ما انزل، انا كنت غاسلة بقى بلوزات الجديدة اللي لسه جايباها وغاسلة كام اشارب، يعني حاجات ما ينفعش ان هي تستنى اكتر من كده علشان ما تتطربش وتبوظ. وخصوصا كمان ان انا عايزة اعلقها كده واهتم بيها. دي حاجات بتاعت خروج، ما ينفعش ان انا اسيبها كتير قوي على الحبل. فقررت ان انا قبل ما انزل اشيلها بقى كده من على الحبل، وادخلها في الدولاب واخلص كل اللي ورايا قبل ما انزل، عشان عارفه اليوم اللي بنزل فيه ما اسيبش ورايا اي حاجه خالص في البيت. فحطوا لايك كبير للفيديو، سبسكرايب في القناه لو اول مره بتشوفوني، واكتبوا لي في الكومنتس ايه رايكم في عبايتي الجديده. العبايه دي انا جايباها من رمضان، بس مع الاسف ان هي خلاص يعني اقول لك ايه، انتشرت. ما فيش الا 2 3 في مصر كلها مش لابسينها. مصر مش في اسكندريه، في بتاع 2 3 كده بس اللي مش لابسينها بكل الوانها. كل الوانها اتلبست. اخدت شميزاتي الجديده اللي انا غسلاها وتعبانه فيها وسبتها نشفت يعني كام ساعه، وبعد كده هعلقها كلها على الشماعات بتاعتها واحترمها. عارفين انتوا الحاجه الجديده لازم بتحترميها شويه كده، وبعد كده بترجعي تقلبيها تاني، ما بيفرقش معاكي. القميص ده كان كتير قوي ناس عمالين يقولوا لي انتي جبتيه ازاي ومش عارفه ايه، وخدتي القميص ده بصراحه يعني طلع حلو قوي. لما جيت افتكرت ان انا عندي شميس تاني لونه كحلي او لونه ازرق نفس اللون، فزعلت قوي ان انا اخدته. قلت يا ريتني كنت خدت الاورنج وبلاش الازرق ده. فقلت انا هتصل بالبنوته اقول لها انا هبدل الازرق ده. فلقيتها بكلمها ايه الاخبار ومش عارفه، قالت لي والله العظيم الناس كلها كل اللي بيشوف الفيديو يقول لي احنا عايزين الشميز الازرق. قلت والله اللي انا مخلياه خلاص بقى من الناس كلها مقتنعه بيه وانا هرجعه؟ حرام، ده حتى ما يرضيش ربنا. هاخد بقى الشميز الازرق ده وهخليه
وهخلي بتاعي اللي هو الطرحه دي، يا خبر مسروقه داريها بسرعه في الدولاب، داريها. الطرحه دي بتاعت ماما يا جماعه، وانا سرقاها من وراها، لو شافتها في الفيديو هتطلع عيني في الفيديو ده. انا قلت يعني اخدها لفه يا ماما، معلش انت عارفه يعني. فخدتها في البتاعه بتاعت الطرح كده، وقمت جايه ايه خبيتها على طول، لا مؤاخذه يعني يا ست الكل. وبعد كده اهو ده الازرق اللي كنت بقول لكم. خلوا بتاع الخضار ورانا، ما خلوش السوبر ماركت ورانا. سلمي على الناس يا صفاء. ازيكم عاملين الناس عارفين، الناس بتحبك وانا بحبكم قوي. سلمي يا مامي. اخباركم ايه؟ السلام عليكم، عاملين ايه؟ لا خلينا حروضه. بصوا يا جماعه احنا اتجمعنا اهو، احنا لازم بنتجمع على الشارع. مش عايزه اقول بنتجمع على الشارع ليه؟ مش هقول. ما لحقتش يا جماعه. احنا متسربين كل واحد طلع لوحده. ما لحقتش. امسكي يا ميها. ما تمسكينيش. لحقتي تتحسدي؟ سربنا وكل واحد طلع لوحده. عاملين ايه؟ نقول جبتي سندوتشات؟ وريني. عاملين ايه؟ جبتي كام؟ برضه ايه؟ طب عايزين ناكل يعني. البنت دي مستفزه قوي، والله العظيم مستفزه قوي. عاملين ايه؟ جماعه قولوا في الكومنتات، هدومي احلى ولا هدوم العيال الاطفال دول؟ هدوم ايه اللي عين الاطفال دي؟ قولي يلا. قولي يا رقية. بصوا هدوم كارم معفنه دول، وانا هدومي احلى منها. احب ان انا اشترك مع اللي لسه جايين معانا الروضه. الميك اب الجميل ده حلو قوي. ايه ده يا كارما؟ دول هيعلوا عليك الليفل، دول هياخدوا منك بصوا بقى يا جماعه، وصلنا اهو عند الروضه. بصوا الجمال اهو. بصوا كده احنا بنمشي اخر الشارع ده، البوابه اللي بندخل بيها على المكان اللي بنقعد فيه. بيبقى مكان كده جنينه وزرع، وفيه كراسي وترابيزات وقعده حلوه قوي، كفايه الهوا والله العظيم. دي طبعا الروضه الخضراء اللي في اخر شارع ابو يوسف، اللي اكيد من العجمي او من شارع ابو يوسف عارفها. بصوا بقى لكل الناس اللي بتقول الروضه الخضراء دي فيها ايه، ومن ضمنهم هدى. هي عارفه نفسها، تشوف الفيديو ده. هي عارفه نفسها ماما. هي عارفه نفسها، بتقولي هي الروضه دي فيها ايه؟ دي معفنه. كفايه الهدوء والجمال. تعالي يا حبيبتي اتفرجي يا ماما، شوفي الزحمه والكراسي والناس. تعالي انا هفرجك النهارده الروضه دي فيها ايه. هي متخيله ان الروضه دي فاضيه ما فيهاش ناس. بصوا ناس قد ايه، بس التليفون بقى اضاءته وحشه. احنا مش هنلاقي كراسي خالص، مش هنلاقي كراسي ولا ترابيزات. بصوا بقى ضلمه. ايه ده؟ كل ده جيش. كل ده جيش. مش هنلاقي كراسي. شايفين الزحمه يا جماعه؟ النهارده الخميس فبتبقى زحمه قوي. هقعد لكم في حته، بس خلينا هنا الاضاءه حلوه. حط لنا الكراسي هنا كده حلو يا صفاء. بصي هنا الاضاءه حلوه كده، وشنا هيبان حلو والله. احنا جايبين الكراسي. طب وفي لا ترابيزه. عايزين ترابيزه بقى. بصوا الزحمه النهارده عامله ازاي، مليانه. لا دي مستعجله. بصوا يا جماعه، في زي ملاهي صغيره قوي كده، نص ساعه ب20 جنيه، يعني ممكن تحطي الاطفال. بصوا هنا لعبه صغيره، وهنا مرجيحه، حاجات صغننه كده قوي كيدز اريا صغيره قوي للبيبيات الصغيرين، علشان انت تبقي قاعده ومش مطمنه على الاطفال يعني. بصوا حاجات صغيره قوي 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 على قد الاطفال الصغيره يعني. انا حطيت كارما هنا، كنت مطمنه عليها قوي بصراحه يعني. طب يعني انا مش فاهمه برضه. هقعد فين الترابيزه؟ يلا ماما، يلا حبايبي قومي يا ماما، قومي. احنا مش جايبين لك كرسي. انت عارفه الكرسي بكام؟ انت هتقعدي في الارض. اكل بسرعه قوي قبل ما نجيبوا الترابيزه. قبل ما نجيب الترابيزه كده بتاكلي بسرعه قوي. لسه الترابيزه ما جاتش. بصوا بقى قدامنا كده على طول ده البحر، وكل دي شماسي، وورا بقى كل دي احنا المفروض بنقعد بقى في اي مكان من اللي ورا ده. بس القعده حلوه قوي قوي قوي، هوا وطراوه مش قادره اقول لكم.
بصوا البحر ده اللي قدامنا ده، وهنا في رمله، وهنا بقى كل النجيله اللي احنا قاعدين عليها دي. وهنا بقى في كافيه برضو لو حد عايز يقعد في الكافيه. هنا في كافيه، بس احنا طبعا بيبقى معانا الشاي بتاعنا والاكل وبتاع، طول ما احنا قاعدين نفضل ناكل. بلياردو لو معاكي مثلا ولد وعايز يلعب، جوزك، اي حاجه من الحاجات دي. انت بقى لو مش جايبه معاكي طب لو انا مش جايبه معايا شاي ولا الحاجات دي المفروض نعمل ايه؟ لو مش جايبين ترمس دافعين حقها بكام الترابيزه؟ روحي للي قاعد على الترابيزه ما تكلميش راجل ابو تيشيرت اصفر ده. الترابيزه بكام؟ احنا لازم نقول الاسعار. 5 ولا 7؟ 5 جنيه. والكرسي 3. حلو والله العظيم، رخيصه جدا. بس طبعا هي مشكلتها ان هي مش بتيكيتات، لازم تدخلي تبع حد يا اما بالكارنيه. هي دي المشكله بقى. الترابيزه ايه ده غاسلينها لنا؟ دي ناس محترمه قوي. انا ما اعرفش ميرال قاعده معانا ليه؟ ما تروحي يا ميرال تسلكي مع الناس، تسلكي مع الاطفال. اكلوني بقى، اكلوني. افتحي المعده بتاعتها بقى. شاي؟ لا شاي لا. جايبانا نسكافيه ولبن بودر. لبن بودر. طلع ورينا يا صاحبي. رمضان. وريني طب وريني. رمضان. كحك. ايوه قرص. كحك انت بتستهبلها يا صفاء؟ ايه؟ كحك ده زمانه خزز من زمان. نعم اهو. طب وريني الكيكه، هي دي كيكه ايه؟ كيكه رمضان. دي كيكه العيد. ده كحك ده؟ دي معموله. ده انا حاسه ان هو كحك الشوفان. بالمكسرات يا حلوه. اللهم صل على النبي. بس. طب وريني خيرات الله، كل واحده تطلع من خيرات الله من الشنطه تطلعها. يلا انا خليني اخر حاجه. خليني انا اخر واحده. ايه ده الميه؟ لا الميه عادي، الميه عادي. طلعي معاكي ايه تاني يا صفاء؟ ايه ده يا صفاء مفيش حاجه تاني؟ ايه ده شويه قوي. طب معاكي لا الاقتصاد عشان يجيبنا تاني. بعدين احنا تاني. ادي الصبح ما تجيبوش حاجه من ماما. اتغديتي؟ تاني. اتغديتي ايه؟ فته. سكر؟ فته. فته؟ انت من اول العيد ما بتاكليش الا فته يا صفاء؟ والله العظيم جبتيلي فيها. ما هي فته يطبخ لنا، لا يبقى فته ارحم. كانت قاعده نايمه على ظهرها. مع الساندوتش. اقعدي انت كلي بس كده يا صفاء. هو انا. لا هو كلي. حطها لي هنا ماما، حطها لي هنا. تسلم. لحد ما نروح نفضلوا ناكل. بس هتاخدوها مشي عشان تبقوا عارفين، كوبايه شاي عشان نهدم الاكل اللي اكلناه. انا عايزه سكر، حاطه لي قد ايه؟ 2 معالق. معلقتين؟ باين عليه السكر ده مش من اللي بيحلي. رايحين فين؟ تعالي رايحين نركبوا البيتش باجي ده. تعالي يلا هنركبوا البيتش باجي. بصوا يا جماعه النهارده عشان الخميس الدنيا زحمه ازاي، بس مش قادره اقول لكم الجو جميل ازاي. تعالي يا ميرال، ايه رايك في الجو النهارده؟ ها؟ جميل؟ نركبوا البيتش باجي. يلا عشان حد تاني هيركب، في حد تاني هيركب. يلا في حد هيركب. وحشنا كتير كتير كتير. يلا خلي بالك من ميرال، ها امسكي ميرال جامد. اقعدي قدامي يا بنت. تعالى اشيلك، تعالى اسندي عليا، اسندي عليا، اسندي عليا. اطلعي طيب اطلعي. لا انا مالي اديها انت. نط يا منى نط. خدي اهو. خلي بالك امسكي جامد. يلا تعالوا بصوا الاطفال واقفين محبطين. يلا تعالي. ازيك؟ ايه ده انت مين؟ انت مين انت؟ ايه؟ اسمك ايه؟ ياسمين. عندك كام سنة يا ياسمين؟ 5 6 7 8 تعالوا طب يلا تعالوا هناك، تعالوا هناك عند المكان اللي احنا قاعدين فيه. يلا تعالوا عند المكان. هاتي بتاعت شنطة منى. هاتي يلا
ميرال كارما ما شاء الله عليها من الناس العشريه اللي ما ينفعش تروح مكان ما تصاحبش حد فيه.